ناخذ مراجعه سريعة الان. المرة الماضية احنا حكينا طلعنا على استعمال ال P وال PI. اليوم احنا راح نرد نطلع مرة ثانية، راح نطلع على system عندي هون 1 2 3، هذا third order system. اخذت هون third order system، حطيت هون gain عليه forward to forward gain، unity feedback، عندي هون unity feedback، حطيت هناك oscilloscope. راح تلاحظوا شغله هون ما عملناها قبل هيك. اخذنا من ال Simulink ودينا لل MATLAB، فبنسميها to workspace، واخذنا من ال Simulink ودينا لل MATLAB. اللي راح يطلع معي هون راح يطلع معي array في ال MATLAB. ال array هاي اللي في ال MATLAB بتمثل الزمن وبتمثل ال response اللي طلع معي. هذه مهمة لكم اذا انت حبيت تاخذ output من ال Simulink وتعالجه بال MATLAB او تعمل فيه اشياء بال MATLAB، او العكس كمان تقدر تعمل شيء اسمه from workspace، يكون عندك مادة موجودة في ال MATLAB وتدخلها على ال Simulink. وزي ما راح تشوفوا في الكورسات بشكل عام اللي عم ندرسها هون، سواء control او power electronics او machines، ال Simulink بشكل عام tool قوية جدا كانت تعمل فيها modeling ل systems متقدمة جدا. فهون على سبيل المثال انا ماخذ clock، ماخذ من ال clock، اذا بنطلع على ال clock هون، ال clock هاي تعطيني زي زمن، يعني تعطيني اظن انها تعطيني 0.1، انا مش متاكد، يمكن تكون 0.1 او second. هلا راح انزل هذا ال gain لواحد، بعدين راح اعمل run لهذا third order system. اذا هون عندي closed loop system، عندي هون gain، عندي هون، وهي اعمل run، ال system خلص. هلا انا بدخل step على هذا ال system. هاي بتلاحظوا في عندي في البداية في عندي steady state error. لاحظين قديش steady state error؟ تقريبا نص، مش مبين هيك احسن. اذا هون عندي steady state error مقداره نص لهون، في عندي شوية overshoot. هلا حتى اخفف steady state error في هذا ال system راح ازيد هاي مثلا لثلاثة. راح نلاحظ الان انه steady state error المفروض انه خف. هاي هون عندي هاي ال input، هي steady state error اللي موجود بينهم، في عندي overshoot. بنزل كمان خمس، برفع عفوا ال feedback، عم بزيد انا K، بزيد K، عم بيتحركوا ال poles على فكرة، مكان ال poles عم بيتحركوا رغم انه هدول ثلاث poles. رح نشوف لما ندرس ال root locus بعدين وين ال poles وهدول كيف بيتحركوا. فعم بينزل عندي steady state error كمان. عملت انا run مثلا، خليني ازيد هاي مثلا لستة الان. رح تلاحظوا طبعا ال overshoot عم بزيد، عم بنزل steady state error، بس ايش المشكلة اللي عم بتصير؟ هذا مثال واضح تماما على القصور اللي موجود في مين؟ في اي controller هاي؟ P proportional. هاي واضح انه مشكلة ال P controller. انت الان في عندك هون compromise، اذا بدك تطلع على P controller في عندك compromise. خفف ال steady state error، شو بتعاني من وين؟ overshoot. خفف ال overshoot بزيد steady state error، لانه فيش عندي انا 1 degree of freedom، عم بغير بس K، زيد K كمان في مشكلة جديدة هلا راح تصير عندي. ما عملت run مش هيك؟ ولا عملت run؟ نعم. واضح شو عم بيصير، عم بيسوء الوضع. مضبوط، عم تصغر steady state error هلا تقريبا 0.1، اكثر شوي من 0.1، بس عندي طبعا ال overshoot صار وصل حوالي 55% تقريبا هون. اذا بتطلعوا الان على ال overshoot هون تقريبا 53 54% ال overshoot. طيب نزيد كمان K، نزيد 8، نعملها 8، زاد ال overshoot كمان. ال system وضعه سيء، وال settling time فيها مشكلة كمان، حتى مش عم بيعمل settling هون. 9. ايش صار؟ Unstable. Unstable صار لسه، بطلت مشكلتي. لو يا ريت لو انها ضلت بس مشكلة overshoot، ال system صار unstable. على قديش القيمة اللي صار ال system عندها unstable؟ ما بنعرف ايش هي، بين بين 9 و8 تقريبا. طب كيف ممكن اعرف القيمة اللي بتخلي هذا ال system unstable بالضبط؟ دكتور بشتغل معاه؟ لا. طلع ال root lo، مش ال root locus، ايش اسمه؟ دكتور نقاط الحرجة. ايش اسمها؟ ايش اسمها اللي اخذناها الاسبوع الماضي؟ راوث. راوث. مش بقدر اعوض الراوث والاقي القيمة اللي بصير عندها system. مش بقدر احلل هذا ال polynomial، بضرب هاد في هاد في هاد، بصير عندي ال transfer function تبعت ال system، بضربها ب K، بسكر ال loop، مش بتصير G of S على 1 زائد G of S، لانه H of S هون قديش؟ 1. بحسب على ال Routh stability criteria ايش قيمة H، المفروض يطلع معك حوالي، انا مش متاكد ايش القيمة بالضبط اللي بتطلع، خلينا انزل هاي ل 8.5، نعمل run نشوف اذا بضل unstable ولا. اذا القيمة بين 8.5 و9، مضبوط؟ ناخذ مثلا 8.7، عم نعمل احنا search manual، طبعا الطريقة الصحيحة اني استعمل الراوث. يمكن لسه اكثر شوي، مش هيك؟ stable. يعني stable بس مش عماله بيعمل decay، معناها لسه ما وصلتش بالضبط القيمة اللي عندها. نعمل هاي مثلا 8.8. تقريبا حوالين هاي القيمة، بين القيمة السابقة والقيمة هاي، يعني بين 8.8 و 8.7. اذا شو بنستنتج من هذا المثال؟ ال proportional controller ما في عنده مشكلة، اذا ضليت ازيده عمال بحاول اخفف من ال steady state error، بس عماله بزيد ال overshoot. والمشكلة كمان انه عند لحظة معينة ممكن ال K هاي تروح control يعمل system unstable. اذا ايش بدي اضطر استعمل؟ T. I. بس خلينا هون افرجيكم بس هاي كيف نستعملها. خلينا ارجع هاي مثلا لقيمة زي 5 واعمل run. هلا هذا الاسم response 1 هو اسم ال array اللي بتصير في ال MATLAB، وهذا time 1 هو اسم ال array اللي بتصير في ال MATLAB. فلو رجعت الان على ال MATLAB وحطيت time 1 اعطاني 200 second، array فيها 200 second لكل ال values اللي موجودة تبعت ال time. واذا حطيت response 1 كمان اعطاني هاي. لو عملت plot الان t time 1 response 1، ايش عم بعمل؟ عم بعمل بس plotting x y، هاي بيطلع معي response. من وين هذا اجى؟ من ال Simulink، مش من ال MATLAB. ال MATLAB اخذه من ال Simulink. واضحة النقطة هاي؟ اللي عملناه هون قدرنا نعمل export ل data من ال Simulink لل MATLAB. فهذه ال data اجت من ال Simulink، ال result اللي طلعت معي من ال Simulink دخلتها على ال MATLAB وعملت لها. واضحة؟ هاي feature قوية جدا. او العكس، ممكن انا اعمل creation ل array في ال MATLAB واصدرها، بكتب هناك function اسمها from workspace، باخذ ال data من ال MATLAB وبوديها لل Simulink. هاي feature مهمة جدا وممكن تستفيد منها في المستقبل. طيب اذا انا هون ال P في عندي ال P ما بتحل، يعني ما بتساعدني بس ما بتحل لي المشكلة. تذكروا هدول 3 poles، مضبوط؟ هدول 3 poles اللي احنا طلعنا عليهم، فلما زدت K بدهم يتحركوا مش زي 2 poles عم يتحركوا، في واحد عم يروح على minus infinity والاثنين الثانيين وين بيروحوا؟ على ال right hand side. متذكرين هاي لما حكينا عنها هذيك المرة؟ هدول ال 3 poles اللي هون هم real بيكونوا في البداية. عندي 1 2 3 اللي هي ناقص ربع، ناقص ثلث، ناقص نص بيكونوا هون. هدول ال poles بس ابدا ازيد K، هدول ال open loop poles. Open loop لو ما عندي K ولا عندي feedback هدول هم ال poles تبعون ال transfer function. لما ببدا بزيد K شو بصير عندي؟ هذا بيتحرك هيك، هدول الاثنين بيخترقوا من بعض، بس ما بيطلعوا بخط مستقيم لانه في واحد ثالث، وين بيروحوا؟ وين النقطة اللي هي كانت 8.7 أو 8.75 K؟ لما K كانت 8.7 هي هاي النقطة. لما صار ال system بطل لا يزيد ولا ينقص، ضل في عندي oscillation، sustained oscillations، بعديها زيد K شو بصير ال system؟ Unstable، عماله بزيد ال output بزيد، بعدين بينكسر ال shaft او بيخرب هذا التفاعل.